Alors راني عاود جيت. ريفيو محمد ريفيو. يخرج من، ولكن مانيش حابة نفسدها برك، ولا على بالك نحتاجها غدوه باك نخرج بها. A few moments later. عاد حبيت نسقسيك، نهار جاليك واحد الليل كانت شتا تصب. شتا تصب. كي انت غير درتي يدك، واش قال لك؟ جيتي تدي 150. ليها. شوف ايش دراك، شوف. ما هذه جات normal، هذه جات normal. عادي. اه. عادي. يا ودي الله يهديه، الله يهديه. ايش معليش باراكودا. كنت تفضل دورة شعر عميت عميت في كيف عميت. راجل سعاد مات الحاج. كان يعرف كيفاش مات. شكون بيلعب؟ اختك مات الله يرحمه. ما عنديش بنت انايا. يا ودي اختك سعاد، راجلها. اختك. يا اختك سعاد، انت ماشي اختي، اختك سعاد. معليش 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 معليش. نعمل. عمي عبد الرحمن. اه. فاتحة بصح فاتحة كلاس قال لي زينيتي. اخرج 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 اخرج، ماشي نشوفك هنا كاع، ماشي نشوفك كاع هنا، ماشي نشوفك كاع. Baby, you hungry? I'm so hungry. Come here. Looks like I got us a pizza. Where's the pizza? اي من بعد إيه، تهلاو في روحكم، الله ربي يجمعنا في ساعة تاع فرح وخير. Bonsoir ناقي. السلام عليكم يا بني آدم يا إنس، أنا أختكم من قوم آخر. اليوم جيت نقول لكم الحقيقة اللي أنا فضائية، جيت من الفضاء، من كوكب اسمه ليليكس، هو يبعد عن الأرض ب 33 مليون سنة ضوئية. وحابة نقول لكم ما ممكن ما تأمنونيش، أقسم بالله أنا فضائية. ان شاء الله بربي. وراح تقولوا لي كيفاش مالا اذا انت فضائية تعرفي اللغة تاعنا؟ ربي déjà كامل خلقنا كيف كيف، وملي كليت واحد من الارض تعلمت اللغة تاعكم. والله ما سمعتك. يا ربي déjà كامل خلقنا كيف كيف، وملي كليت واحد من الارض تعلمت اللغة تاعكم. هيا نضحكوا كامل هي. صح، المفيد ما جيتش نحكي على هذا، حابة نقول لكم الكورونا احنا عديناكم منها. شنو هو الحل؟ وعديناكم منها ما كانش قصدنا، كي جينا ندو تشينا من عندكم في فصل الشتاء. علي. المهم اللي يحب اللقاح تاع الكورونا يعطينا الدلاع. قال لك الدلاع راه غالي، الدلاع مازال كاع ما شتاش، وين يخرج الدلاع؟ وحنا نعطولو البول تاعنا، parce que اللقاح هو البول تاع الفضائيين. واجروا parce que ما بقاش الوقت ويخلص الدلاع. يحب اللقاح يطغوا الفضائيين على الارض، يطغوا كامل. لا حول ولا قوة إلا بالله، والله استغفر الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم. من أتى هنا؟ يا الهي. إنه أبا خليفة. مرحبا. شبيه رجل البرية. يا من روعة. يا رب. دوك راح نهضر لكم ب les Indiens وانتم تحلوها. عباكم واش قلت لكم؟ قلت لكم البحر هذا راهو calme، بصح العشية وراح يتحول. مرد على بالك. A few moments later. يا خونا واش هاد ال style هذا وشنو فهمنا؟ ندوروها les Indiens وخلاص. الله. طيب، العمر؟ انا 28 الا كم يوم. يا خايس شكلك مو مبين. اوه بسم الله، انزين. انزين، الطول؟ الطول 170، انا قصير شوي. 170 اكيد. 170. اذا انت وايد وايد قصير تقدر قايس الحين. الجنس؟ This collection represents 35 years of my life. Oh, careful. Our journey begins with this mug. Dave, lift the microphone. يا ربي مالك يا مخلوق، يهديك ربي. سألتها بالله بكلمة عزيزة. شايف انت قلتها باللي انت هذيك كنا في استوديو نخدموا وانت جيت خاك هضرتها بودنك، شايف؟ والله ما سمعتك. انت جيت خاك هضرتها بودنك، شايف؟ تغبروني في الدنيا، هذا هو البيان. زيت الزيبان تنحي الحسم البيبان وترغد بكل امان. نقول لك اي من بعد تهلاو في روحكم، الله ربي يجمعنا في ساعة تاع فرح وخير. bonsoir ناقي. هيا تهلاو في روحكم، السلام عليكم، à très bientôt، ciao ciao، bye.